اهلا بحضراتكم. انا دكتور جرجس وهبه، استشاري طب وجراحه الانف والاذن والحنجره. الحقيقه النهارده عايز اكلمكم عن مشكله الشخير. الشخير مشكله اجتماعيه قبل ما تكون اي حاجه. حقيقه احد الطرفين الفراش بيبقى منزعج جدا، ما بيبقاش محتمل الصوت، فبيضطر ينتقل لحجره تانية، واحيانا بيتم الانفصال بين الزوجين عشان سبب الشخير. طب ايه الشخير ده؟ هو الشخير بيحصل احداث صوت اثناء النوم مع النفس. النفس الطبيعي المفروض يكون ناعم بدون اصوات، بدون مجهود حتى للمريض. المريض اللي بيشخر اثناء نومه بيعاني من افرت فيه، بيبذل مجهود اثناء النفس اثناء النوم، وساعات يصحى وينام كل شويه. لان بيحصل انهيار تام في بعض الحالات لممرات الهواء، خصوصا على مستوى البلعوم الفمي، فيصحى المريض كل شويه يلقف نفسه ويخش في النوم تاني. طب ايه اسباب الشخير؟ اسباب الشخير طبعا عديده جدا، اهمها السمنه. السمنه هو احد الاسباب المهمه جدا للشخير. مرضى السمنه لما بنقول لهم يخس جزء من وزنه ذو قيمه، يصبح معها مشكله الشخير منتهيه تماما لو خس جزء من جسمه بشكل ذو قيمه. دي اول مشكله تسبب الشخير. الحاجه الثانيه انسدادات ممرات الهواء، جزئيا طبعا ان في هواء بيعدي، لكن احيانا يحصل انعواج في الحاجز الانفي. يكون مرضى عندهم انعواج في الحاجز الانفي، عندهم تضخم في غضاريف او قرنيات الانف، التهابات الانف بانواعها كلها، سواء التهاب حاد او مزمن او حساسيه. كل ده بيضيق ممرات الهواء. لما الهواء بيعدي في ممر ضيق لابد انه يحدث صوت. لما ينزل على البلعوم الفمي، ده جزء كله رخو، النسيج الرخو يتهز مع مرور الهواء المخنوق ده، فيعمل لي صوت الشخير بشكله الواضح جدا. مشكله الشخير اكتر في الرجاله احصائيا عن السيدات، ومشكله الشخير تحدث اكتر في النوم والاستلقاء على الظهر. تتعدل معاها المشكله الى نسبيا لو نام على جنبه، او تعدل دماغه زي ما الناس بتعمل لبعض، يعدل دماغه فيتعدل الشتير. لكن النوم المستوى اللي هو على السوباين او النوم استلقاء على الظهر، ده اكتر حاجه تحدث الشخير. علاجه طبعا قد يكون جراحي وقد يكون بالعقاقير حسب الحاله، لكن انا بقول لمرضى السمنه انهم يخسوا، ده هيبقى احسن العلاجات للسمان. شكرا.